شنو اسمك؟ أنا حيدر السلطاني، شاعر من بابل. حياك، نسمع. يقول: مديت ايدي الك مو جدوى، خايب جنت دا لبسك الحلقة. مديت ايدي الك مو جدوى، خايب جنت دا لبسك الحلقة. تنكتها ما حسبت، وعيوني ندن من صدق من شفتك تبدل اخلاق بخلقه. حبيتك وما ردت اخسرك لين ماخذ مكان بقلبي. حبيتك وما ردت اخسرك لان ماخذ مكان بقلبي. قلبي، وعيونك انا انسحب واترك حياتك لو شفت واحد يحبك قدي. عسى. شا هو مو هيك العشق؟ من توصل الاخر درب تنهي العلاقة ويا الشخص، ما تنترك من تبدي. مو؟ صح. والله صح. الجنيته من العشق غير العيون تندي. هاي النتائج من نحب، تاليها ظل لوحدي. افترت الساعة ولا مفر، وايام قمت اكبر واحس بالشيب يمشي بزوده. الله.